اقسم بالله السبب اللي هنتكلم عنه النهارده في الفيديو ده حرفيا كفيل ان هو ممكن يقفل قناتك ويشيلك تماما من على اليوتيوب وما يبقاش ليك اصلا اي وجود وما تعرفش ان انت تفتح اي قنوات تانية على اليوتيوب. يا عم هشام اللي انت بتقوله ده انت بتتكلم على ايه؟ تعالى كده معايا بس قبل ما ندخل في الموضوع وقبل ما نفهم الدنيا فيها ايه، تعالى اوريك حاجه بسيطه. تعالى ندخل على اليوتيوب بالشكل ده كده، دي القناه الرسميه بتاعت كريستيانو رونالدو، تمام؟ تعالى ننزل تحت كده، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 عدد لا نهائي من قنوات كريستيانو رونالدو، وواخده نفس الاسم بنفس الصوره الشخصيه. ولو في كمان قنوات دخلنا عليها هنلاقي ان في بعض القنوات واخده الفيديوهات كمان بتاعته، وغير ان هم واخدين كمان الفيديوهات بتاعته، لا ده في قنوات مستخدمه كمان نفس الاسم المعرف، وغير ان هي مستخدمه نفس الاسم المعرف هي مستخدمه كمان البانر بتاع القناه. انت لازم ان انت تستغل الترند في محتواك، ولازم ان انت تعرف ان انت تستغل الترند في المحتوى بتاعك وتجيب منه مشاهدات بشكل كويس جدا، ولكن بالطريقه دي حرفيا انت كده بتدمر نفسك وبتدمر وجودك على اليوتيوب الى ما لا نهايه. ازاي يا عم هشام الكلام ده؟ تعالى معايا. سياسه انتحال الهويه، لا يسمح على يوتيوب بنشر محتوى يهدف الى انتحال هويه مستخدم او قناه، وتطبق منصه يوتيوب ايضا حقوق صاحب العلامه التجاريه، ولا يسمح باي قناه او اي محتوى يسببان التباسا بشان مصدر السلع والخدمات المعلن عنها في المحتوى. اذا صادفت محتوى يخالف هذه السياسه يرجى الابلاغ عنه. اذا كنت تعتقد انه تم انتحال هويه قناتك او قناه صانع محتوى اخر يمكن الابلاغ عن القناه. ما هو تاثير هذه السياسه فيك؟ في حال نشر المحتوى لا تنشر على يوتيوب اي محتوى يندرج ضمن الفئات التاليه: انتحال هويه قناه، ده اللي احنا كنا بنتكلم عنه شويه، ده انتحال هويه، ده انتحال هويه، ده انتحال هويه، كل دول انتحال هويه، تمام؟ تعالى نرجع تاني. قناه تقلد الملف الشخصي لقناه اخرى او خلفيتها او مظهرها العام او مضمونها بطريقه تجعلها تشبه قناه مستخدم اخر. يعني انت مستخدم في القناه بتاعتك مستخدم الصوره بتاعه القناه بتاعه صانع محتوى اخر، مستخدم صوره البانر بتاع صانع محتوى اخر، مستخدم الاسم المعرف بتاع صانع محتوى اخر، مستخدم فيديوهات من صانع محتوى اخر، وبتقول للناس او بتقول للمشاهدين بتوعك انا مثلا دي القناه بتاعه صانع المحتوى الاصلي، وان انت بتخدعهم ان انت دي القناه مثلا بتاعه كريستيانو، زي ما حصل مثلا هنا في القنوات دي. ممكن حد من دول يكون بيخدع المشاهد ان دي قناه كريستيانو رونالدو الاصليه، مع ان خلاص هي القناه الرسميه بتاعته وصلت ل 52 مليون مشترك. بس هي الفكره كلها في سياسات يوتيوب، في سياسات ارشادات منتدى يوتيوب. انتحال هويه شخصيه، محتوى يهدف الى الظهور وكانه شخص اخر ينشره. يعني بمعنى اصح انت بتنشر محتوى على القناه بتاعتك، محتوى بيدل على صاحب القناه الثانيه او محتوى يشبه القناه الثانيه، بالاضافه ان انت حاطط صورته الشخصيه على الملف الشخصي، حاطط صور البانر، وكمان واخد الفيديوهات بتاعته. فانت كده منتحل هويته، بس منتحل هويته بشياكه زي ما بيقولوا. اذا كنت تدير قناه للمعجبين يجب ذكر ذلك بوضوح في اسم القناه واسمها المعرف، ويجب ان يكون واضحا للمشاهدين ان قناتك لا تمثل صانع المحتوى او الفنان او الكيان الاصلي الذي يتمحور حول محتوى القناه. يعني بمعنى اصح ممكن مثلا حد زي كريستيانو رونالدو ممكن يكون ليه فانز، ليه معجبين، ودي حاجه طبيعيه جدا. ممكن ان انت تعمل قناه والقناه دي تبقى فانز لكريستيانو رونالدو، ودي ساعتها مفيش فيها اي مشكله. بس انت لازم توضح في وصف القناه، ولازم توضح في اسم القناه واسمها المعرف ان انت فانز للقناه دي، ان انت اصلا ما بتمثلش صانع المحتوى ده، وانت مالكش اي علاقه بصانع المحتوى ده، او مالكش علاقه بالشخصيه الاصليه. انت يا دوبك واحد معجب بالقناه دي او واحد فانز للقناه دي، فساعتها مفيش فيها اي مشكله تماما. وهو هنا بيقولها لك، بيقول لك يجب ان يكون واضحا للمشاهدين، انت تكون واضح للمشاهدين ومعرف المشاهدين ان انت فانز للقناه دي لا اكتر ولا اقل، لكن انت مالكش علاقه بالشخصيه الاصليه. تعال ناخد بعض الامثله على الموضوع ده. امثله فيما يلي بعض الامثله على المحتوى الغير مسموح بها على يوتيوب: القنوات التي تستخدم صوره قناه اخرى والمعرف الخاص بها، اسم القناه او اسمها المعرف، ويكون الاختلاف الوحيد هو ادراج مسافه في الاسم او صفر بدلا من حرف الاو. يعني بمعنى اصح انت جيت استخدمت نفس اسم المعرف بتاع القناه اللي انت بتقلدها، وكان الفرق ما بينهم هما الاثنين ان انت بس يا دوبك حطيت مسافه او حطيت مثلا صفر بدل الاو. انت كده بتنتحل الهويه، انت كده بتنتحل الهويه بشكل علني. ساعتها اليوتيوب او بمعنى اصح لو حصلت ابلاغات في القناه دي، او لو حصل ابلاغات كتير جدا من المشاهدين على القناه دي، اليوتيوب هيقفل لك قناتك ومش هيبقى ليك اصلا اي وجود على اليوتيوب. القنوات التي تستخدم الاسم الحقيقي لشخص او اسم المستخدم الخاص به او صورته او علامته التجاريه
الشخصيه او شعاره او غير ذلك من معلوماته الشخصيه، وذلك لانتحال هويته وخداع المشاهدين. وده بقى اللي احنا بنتكلم عليه، ان انت دلوقتي انت مستخدم صوره القناه نفس صوره قناه كريستيانو، مستخدم اسم القناه نفس اسم قناه كريستيانو، فاللي هو انت كده انت بتقول لليوتيوب بنفسك انا بنتحل هويه الشخص ده. وممكن زي ما قلت من شويه ان حد من دول يكون مستخدم اسم القناه ويكون مستخدم صوره القناه لغرض بس ان هو يستغل الترند، بس هو كده بيستغله استغلال سيء. انت كده ما بتستغلش ترند، انت كده بتنتحل هويه شخص. ان انت تستغل الترند، انت ممكن تتكلم في محتواك عن القناه بتاعت كريستيانو رونالدو مفيش فيها اي مشكله، ممكن ان انت تطلع تعمل بثوث مباشره، تعمل مثلا مقارنه ما بين قناه كريستيانو رونالدو ومثلا بين قناه مستر بيست، وده احنا شفناه كتير جدا خلال الفتره اللي فاتت. هو ده استغلال الترند بالشكل المظبوط وبالشكل الصحيح. انا واحد في المحتوى بتاعي انا طلعت اتكلمت عن قناه كريستيانو رونالدو اول لما هو بدا القناه بتاعته على اليوتيوب، واتكلمت عن ان هو ازاي جاب عدد المشتركين اللي عنده او وصل ل 25 مليون مشترك عنده في خلال 24 ساعه. جيت استغلت الترند، استغلته بشكل مظبوط واستغلته بشكل صحيح. ما حاولتش ان انا اخدع المشاهد بطرق زي كده، ما حاولتش ان انا اجي اعمل قناه اعملها بنفس اسم قناه كريستيانو عشان كده انا يدخل لي عليها مشتركين وبعد كده اروح مغير الاسم ومغير الصوره. انت كده ما عملتش اي حاجه اطلاقا، انت كده حرفيا دمرت نفسك ودمرت قناتك. ولو اتعملت في قناتك ابلاغات واليوتيوب اكتشف الموضوع ده واكتشف ان انت منتحل هويه شخص لغرض جلب عدد المشتركين او جلب عدد المشاهدات، حرفيا اليوتيوب مش هيسمي عليك. ده غير ان اليوتيوب مش هيسمي عليك، انت المشاهد كمان لو عمل ابلاغ في القناه بتاعتك وشاف انك انت بتنتحل هويه الشخص ده وان انت اصلا لا تمت ليه باي صله، ساعتها اليوتيوب هيقفل لك قناتك من على يوتيوب ومش هيبقى ليك اي وجود تاني. تعال نكمل. القنوات التي تستخدم صوره شخص اخر او المعرف الخاص به، اسم القناه او اسمها المعرف، وتتظاهر بان هذا الشخص ينشر المحتوى فيها، يعني بمعنى اصح قناه مثلا عملت زي قناه كريستيانو رونالدو كده ونشرت المحتوى كمان بتاعه عليه وبينت للناس ان انا كريستيانو رونالدو وانا اللي بنشر المحتوى ده، ساعتها برضو انت بتتحط تحت بند سياسه انتحال الهويه. القنوات التي تستخدم اسم شخص اخر وصورته وتنشر تعليقات على قنوات اخرى كأن ذلك الشخص قد نشرها، يعني بمعنى اصح انا دلوقتي مثلا القناه بتاعتي اسمها هشام نوفل بالعربي وهشام نوفل بالانجليزي، جه حد مثلا عمل قناه بنفس الاسم بتاعي بنفس الصوره مثلا الشخصيه بتاعتي وجاء دخل في الكومنتات او بمعنى اصح نشر تعليقات على قنوات تانية وفهم الناس ان دي قناه هشام نوفل اللي هي بمعنى اصح بتنشر التعليقات دي. وفي كتير جدا وشفت قنوات كتير جدا خلال الفتره الاخيره وقنوات حرفيا اسمها مسمع جدا حصل نفس الموضوع وبيحصل نصب كتير جدا بسبب حاجه شبه كده، ان هي قناه بتنتحل هويه شخص او بتنتحل الاسم بتاع الشخص وصوره القناه كمان بتاعته، وبتدخل في التعليقات بتحاول ان هي تنصب على الناس باي طريقه او باسم صانع المحتوى الاصلي. فلازم المشاهد يبقى عنده الوعي ان هو ما يتغرش في حاجه شبه كده ويتاكد تماما ان صانع المحتوى الاصلي اللي هو عارفه هو اللي عامل له التعليقات على قناته لغرض انك ما يتنصبش عليك او يضحك عليك في اي حاجه، لان الناس حرفيا دلوقتي بقت بتستغل الموضوع ده اسخف واسوأ استغلال. القنوات التي تدعي انها حساب معجب في وصف القناه ولكنها لا تذكر ذلك بوضوح في اسم القناه او اسمها المعرف، او تتظاهر بانها قناه صنع محتوى اخر وتعيد تحميل اعماله. يعني بكل بساطه زي ما قلت من شويه، انت لو قناتك او حسابك حساب معجب انت لازم توضح ده في وصف القناه ولازم كمان توضحه في الاسم ولازم توضحه في الاسم المعرف. ولو قدرت ان انت كمان تعمل فيديو على قناتك بحيث ان انت توضح للمشاهدين وتتوضح للناس اللي انت بتتفرج عليك ان انت حساب معجب وتطلع تتكلم ان انت حساب معجب بالشخص الفلاني، اعمل كده مفيش اي مشكله خالص. اللي هو بيتكلم بقى عليه هنا ده قنوات اللي هي بتعمل حساب معجب اللي هي او بمعنى اصح بتوصف في وصف القناه ان هي حساب معجب ولكن هي مش موضحه ده في اسم القناه او اسمها المعرف، او بمعنى اصح هي واخده نفس الاسم كده حطاه هو. يعني انت مثلا لو عايز تعمل قناه شبه قناه كريستيانو وانت حساب معجب له، او ان انت مش غرضك ان انت تنتحل الهويه او ان انت تعمل اي حاجه، ممكن تكتب هنا يو ار كريستيانو فانز، يبقى انت كده حطيت في الاسم بتاع القناه او وضحت في الاسم بتاع القناه ان انت فانز للشخص ده. وكذلك برضو توضح ده في الاسم المعرف، ما تكتفيش بس بالاسم بتاع القناه، لا انت توضحه كمان في الاسم المعرف. يعني لازم ان انت تربط ما بين الحاجتين، ده بالاضافه ان انت كمان تربط ما بين الحاجتين دول. والحاجه الثالثه في وصف القناه ان انت توضح ان انت فانز للشخص ده او ان انت معجب او ان انت حساب معجب بمعنى اصح بالشخص ده. الحاجه الاخيره وهي القنوات التي تنتحل هويه قناه اخباريه حاليه، يعني بمعنى اصح في قنوات اخباريه كتيره جدا، في قنوات CNN، في الجزيره، اي قناه اخباريه موجوده او ليها صيت مسمع او قناه اخباريه كبيره، انت برضو حد ممكن يجي يروح عامل قناه يقول مثلا انا قناه الجزيره وياخد المحتوى بتاعها يروح رفعه على قناته او يسجل المحتوى بتاعها بطريقه او باخرى ويروح رافعها على قناته ويوهم المشاهدين ويوهم
الناس اللي بتتفرج عليه ان هو ده قناه اخباريه، او دي القناه الاخباريه الرئيسيه، او دي القناه الاخباريه الاساسيه، ساعتها برضو كده انت بتتحط تحت بند سياسه انتحال الهويه في يوتيوب. طيب انت لو عملت كل اللي احنا قلنا عليه ده، او ان انت مثلا بقيت زي الاشخاص الكتيره جدا اللي موجوده دي، انت هيحصل لك ايه؟ ماذا يحدث عندما يخالف المحتوى هذه السياسه؟ اذا خالف المحتوى الخاص بك هذه السياسه، يجوز لنا اغلاق قناتك او حسابك. ومزيد من المعلومات حول اغلاق الحسابات او القنوات، يعني بمعنى اصح اليوتيوب لو اكتشف ان انت منتحل الهويه ممكن ان هو يقفل لك القناه بتاعتك. وغير كده المستخدم كمان او المشاهد بمعنى اصح لو شاف ان انت بتنتحل هويه الشخص ده، ممكن ان هو يقدم فيك بلاغ و2 و3 و4 ومليون، وساعتها برضو اليوتيوب هيقفل لك قناتك. يعني انت في الحالتين انت حرفيا مش هتترحم. لو ما اتقفلتش القناه بسبب يوتيوب، هتتقفل القناه بسبب المشاهدين اللي بيتفرجوا عليك لو قدموا فيك بلاغات ان انت منتحل هويه الشخص ده. حافظ على قناتك، حاول ان انت تستغل الترند باسلوب كويس، حاول ان انت تستغل الترند بالاسلوب الصح، ما تحاولش ان انت تستغل الترند باسلوب سيء، لان استغلالك لحاجه شبه كده باسلوب خطا وباسلوب غلط، ساعتها انت مش هيبقى ليك اي وجود على اليوتيوب، عشان ما ترجعش بعد كده تسال تقول انا ليه قناتي اتقفلت من على اليوتيوب. ما هو من اللي انت مهببه ده. فامشي صح يحتار عدوك فيك. هو ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اعرفكم فيه الموضوع ده. وبصراحه انا المنظر ده استفزني جدا، المنظر ده حرفيا ما جاش معايا سكه اطلاقا. فحاولت ان انا اعمل الفيديو ده عشان اعرفك ايه الخطر اللي انت ممكن ان انت تكون بتقع فيه وانت ما تكونش عارف، وايه الخطر اللي انت ممكن تكون بتعمله او ان انت بتستغله بشكل خاطئ وانت تكون على معتقد كامل ان انت بتستغله بالشكل الصح. لو عندك بقى استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك، واي لينك للتواصل الاجتماعي الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.